اليوم الحصة الثانية من ال transformation ديالي. درنا 15 دقيقة ديال ال vélo و 15 دقيقة ديال tapis roulant، ودابا ال presse. 3، 4، 5، 9، 10، 2، 2، 1، 1، 2، 3، شي 1. شحال ساهل. 6. يونس، وين mon ami؟ عارف، حاسس بك وقاتل، تبارك الله. الحصة الثانية حصة واعرة وهي داوية على راسك. لا ما نهضر. بدينا بال programme بالماكله، بالماء، بالمسائل كلشي. كلشي. كتحس لا بارهاق ولا حتى شي حاجه. الحمد لله بخير وعلى خير. ولا طاق. حاجة وحدة اللي نقولها لهم هو دعوتهم معنا هي في التحدي هذا. دابا شحال مازال؟ شحال ربنا؟ يلا، هذه الحصة الثانية اخوتي من التحدي ديال ال transformation اللي في 60 يوم. باقي لنا 58 يوم مولاي. معلم، راك مزيان، كل ما كل مزيان. زيد زيد زيد. حنايا احسن حاجة في الحياة راه ماشي هي الفلوس اخوتي ولا الطوموبيل ولا انك لابس حوايج مزيانين، حيت هذا الشيء كيمكن لبنادم يهديك، يمكن لبنادم يهديك سواش تلبسها كتجي ساهله، يمكن لبنادم يموت باه ولا شي حاجة ويلقى ورث. يعني باش تكون عندك عضلات، كتاف باينين ويدين باينين والفورمه زوينه، هي اللي صعيبة اخوتي. علاش كنقول صعيبه؟ la discipline ديالها بالنسبة للتغذيه، بالنسبة ل l'entraînement، المجهود، كتكون انسان غير عادي. تحياتي لكم ونبغي كلشي تصغير.